السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد اليوم اريد ان اتكلم شيئا عن النبي والرسول من هو الرسول الرسول هو الذي ارسل الله تعالى بخبره الى العبد ومن هو النبي؟ هو البشر الذي اوحى الله عليه لهداية الناس ومحمد صلى الله تعالى عليه وسلم هو نبي الله ورسول الله ايضا وهو نبينا ونبي الانبياء وامام الانبياء وهو نبي جميع الخلق ارسل الله تعالى الى الارض نبيا ورسولا ورحمة للعالمين كما قال الله تعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وهو كان نبيا قبل تخليق آدم عليه السلام كما جاء في حديث الشريف أن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قالوا يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم متى وجبت لك النبوة قال وآدم بين الروح والجسد رواه الترمذي في سننه صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته